هكذا بدات الحكاية. هاتف غيلان، إنتاج ولاد بلادي الغالية، فرصة جديدة بين يدينا، يربط بين الناس، يوصل المحبة والإحساس، يصور حلاوة الدنيا. بيه نعيش الصوت والصورة لأحلى لحظة في حياتنا. مع هاتف غيلان اللعب والضحك ما يفرقوناش، هو الصاحب هو القريب، وعلينا عمره ما يغيب. غيلان. هذا البرنامج برعاية غيلان. إذا تفهمت العجوزة والكنة، قالوا يدخل بلس الجنة، فينا من هاد الحكاية حالك راه هنايا، أرواح تشوف في الصباح ندية، ومع العشية شنوية، واش راهي دايرة حالة يا الفطر في الدالة، أرواح تشوف يا لا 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 لا. عسلامة، راكي فريتيها على البكري مع القضيان، راكي شاطرة يا والله ما فقت لك كي خرجتي الصباح. ايه ما درتش الحس، شفتك راقده ما حبيتش نوضك. وانت كي تكوني راقده كاش ما تفيقي تدخل يا مبارك بحمار. شفتي كاع واش قالت تحت سميدو فرينه. Je devine مالك اليوم spécial عجينه. لا oui بصح نوضي ورينا حنة يديك، شمري على دراعتك ونوضي تعجني. oui ما تعيشي، لا لا ما تفهمناش هكايا، عبالك هذا وين كملت مانيكور تاعي. نقول لك حاجة، واحد ال boulanger في الحومه، واحد الخبز يبيعو top des tops. دوك نكتب message لسوسو كي يجي طالع يجيبنا معاه. ايه الحسن ولا سوسو، روحي يا عيشه. يما انا جبت عروسه، قلت شابه باش نزوخ على خياتي، ما غلطوش ناس زمان، قالك جيبي خنفوسه تلهيك خير ما تجيبي غزاله تعييك. ايوه لا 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 لا. هذا ما يكون غير سوسو. Il m'a répondu، قلت لك ماما. يقول لك راهم عندنا des invités اليوم في السهرة، صاحبو مرتو راهم جايين. مرحبا بهم، احنا كل يوم وحدنا، خليهم يجونا في السهرة نقصروا شوية. والله نوضي نوضي وكاش ما توجدي لضيافك، نوضي. علاش نشقي روحي ونتعبك انتيا وانا دادا. شوفي علاش ما نكومونديش هكا des tartelettes، الله الله، شوفي ب chocolat ب des fruits كيما تحبيهم، ونزيدو وسنا تشوفي نزيدو شوية لوز شوية pistache، الله الله، مكسرات يعني. مكسرات، سوسو يجيب لك مكسرات. نوضي نوضي وري شطارتك ووري حنة يديك. حنة يديا يما، déjà سوسو ما يحملش ريحه، ما يحملهاش، وزيدي انا ندير دوك الحنة هكايا مانيكور ونزيد الحنة فوقها كافيان بان. كبير راسو للدباره وطويل الرجلين للخساره، راح تطلع لي la tension، راح تقتلني هاد الطفلة. انا نوض ندير موسكوتشو نحمر وجه وليدي. شنو موسكوتشو؟ كيفاش ديري ما موسكوتشو؟ موسكوتشو في رمضان وكنتي تجي ناشفة تشبعي، كي تشوفيها غلط تشبعي تنقهمي، وزيد تحتونا les invités واش يقولوا؟ يقولوا هادو ما يعرفوش يطيبوا، ما عرفوش ياكلوا في رمضان. شوفي علاش ما نجيبوش هذوك les tartelettes كيما قلت لك، الله الله بالطبع والشان top. ما نجيبو ni tartelettes ni مكسرات، كاين قلب اللوز والزلابيه نحطوه لهم وخلاص. لا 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 لا. راني عاودت وليت لكم. في نفس القناة وعلى نفس التوقيت. واليوم راح ندير لكم mousse au chocolat حسب الطلب. Voilà، شوفي، ça c'est une bonne idée. إيه، هذوك الناس اللي يعرفوا لها. mousse au chocolat لازم لها 10 سنتيلتر تاع crème liquide، راهي تسخن مقبله وانا نسخن فيها باش نربحوا شوية وقت. عندكم 20 غرام تاع زبدة ولا margarine en pommade، 3 صفار بيض، والابيض تاعهم le blanc d'œuf راهو هنايا في ال pétrin parce que من بعد نعاودو نطلعوه. وعندكم زوج مغارف ماكله تاع السكر وزوج مغارف ماكله تاع الحليب و200 غرام تاع chocolat noir haché كيما راهي هكذا. هذا مكان. دوكا نحطوا الحليب زوج مغارف في الشوكولا، صح. ودركا la crème liquide سخنت، نحطوها فوق الشوكولا، OK. ومن بعد تيك نبداو نخلطو en deux parties كيما راكم تشوفوا. لازم تكون سخونة غير بالعقل، لا voilà هاك. اوه ما شاء الله. الريحة راهي وشنو خيرو chocolat noir اللي فيها بزاف الكاكاو، يكون فيها 40 40 غرام ولا 60 غرام. D'accord، نزيد نكمل. Voilà، très bien. قلنا 10 سنتيلتر مع زوج مغارف تاع ماكله تاع حليب. هاي ليك نتحصلوا على هاد النتيجة. دركاتيك نحطوا زوج مغارف ماكله تاع السكر، مغرفه زوج، نخلطو. علاش ما حبيتش نحط صفار البيض tout de suite؟ باش ما يطيبليش حتى الشوكولا تولي شوية tiède. دركا نحط 20 غرام تاع زبدة ولا مارغرين كيما حس واش عندكم في الدار حسب المقدور. الا كانت زبدة احسن، يعني تمد نتيجة مليحة. مادام الشوكولا شوية سخونة نحطوا الزبدة باش تذوب معاها. Voilà خلطوها هكذا. Voilà mousse au chocolat من اروع ما يكون. جربوها، وكما نقولوا لكم ديما كي تكملوا les plats صوروهم وحطوهم في الصفحة تاع الفيسبوك العجوزة والكنه هكذا باش نبقاو باتصال. ها. ودركا نحطو صفار البيض. Voilà وتخلطو. راك تشوفوا كيش تبدلت la texture. ها voilà énergiquement. Voilà OK. دركا ما يبقى لنا غير نطلعوا بياض البيض ولا الدجاج، يعني ال blanc d'œuf. Généralement la plupart يقول لك نديرو une pincée de sel. انا نقول لكم باللي c'est pas une science exacte، تقدروا تطلعوا الابيض تاع ولاد الدجاج بلا قرصة ملح. OK donc نتلاقاو بعد ما يطلعوا. OK استناونا. لا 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 لا. Et voilà. C'est bon. دركا حطوا première partie لهنايا ومن بعد تيك. Voilà ها غير بالعقل هكذا حتى vraiment ال blanc d'œuf يدخل في ديك الشيكولا. Voilà voilà. وكيما ديما نقول لكم la mousse au chocolat تاكلوها بعد 4 سوايع في ال frigidaire، و toujours الكيسان هذوك تغطوهم بال papier film ولا تبيسي صغيور. voilà، اوه ما شاء الله. نكملوا الباقي، voilà. voilà هكذايا، هذا كي جينواز من الفوق لتحت، خير ما تخلطوا هكذا. voilà، وتقدروا تخلطوا تانيك ب la spatule كيما تحبوا. اوه انا personnellement نموت على la mousse au chocolat ونحب ناكلها بال sablé breton. Voilà، c'est bon. دركاتيك les verres، voilà. حبيت يكونوا deux verres différents باش على الاقل نخرجوا شوية على la routine هذيك تاع زوج كيسان كيف كيف. voilà، شوف هكذا، hop، ونحبسها هكذا كي تشوف تقطر مليح. voilà، hop، نجي لهنايا، اي voilà voilà، très bien. Bien sûr هنا بعد تمسحوا. OK، alors تقدروا تاكومبانيو avec un biscuit ولا تخلوها بعد 4 سوايع تاكلوها وتتمتعوا بها. و voilà، نتلاقاو بعد ما نحطوا الحطه ونعاودوا نقول لكم، ما تبعدوش. لا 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 لا. اذا كانت هذه هي وصفتنا اليوم اللي هي mousse au chocolat، وما تنساوش تبارطاجيو معنا في la page Facebook تاع العجوزة والكنه. صحة فطوركم، وفي السحور ما تكتروش بزاف، كلوا la mousse au chocolat باش غدوه من داك تنوضوا en forme. بقاو على خير وتستناوني في نفس الموعد. السلام عليكم. علاش ما نزيدوش برك mousse au chocolat وخلاص انا تهنينا؟ ايه، غير هذه فكرة مليحه. ايه بصح. باش نغني لك: وهي لالي لالي وهي لالي، ويانا على عرايس اليوم، وتقليل بطاطا والهريسة في البوطي، وتقول له جيب الخبز ومعاهم دجاجة rôtie، وهي لالي لالي وهي. شتي هذا فريناها. إذا تفهمت العجوزة والكنة، أوه قالوا يدخل بلس الجنة، أوه فينا من هاد الحكاية، حلق راهو هنايا، أرواح تشوف فيفي في الصباح ندية، أوه ومع العشية شنوية، أوه واش راهي دايرة حالة ديال الفطور في الدالة، أرواح تشوف لا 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 لا. هذا البرنامج برعاية غايلان. والقريب وعلينا عمره ما يغيب. غايلان. جربي المجموعة الكاملة للعناية بالشعر. She's beautiful.